خلاص يا وعيب يا ابو هاي خلاص يا وعيب يا ابو. لعل حرقة الدم أو دمعة الألم تشفي غليل فقد أو خسارة. مستفيض ذلك القهر جثم بصدره على تفاصيل عيد، حول فرحة استقباله لسيل من المآسي. نجيب حاجات للعيد وبدنا نطبخ على العيد، بدنا نعمل كعك للعيد، نشتري كل وعاء. حتى صار الأضحى ملحا تذرفه العيون أو تتمنى ألا يكون. وتقسو الحرب على غزة بالحرمان، فالعيد هنا كان مدرسة يفرون من الموت إليها فقتلوه. العيد خيمة صار محرقة. كان العيد هنا ذات يوم في المشافي فأثقلوه بجرح غائر. حتى بات العيد خال من الطفولة وعنوانه الحرمان، ليصير الأمل الوحيد أن يظلوا على قيد حياة. وفي الأضحى قدم الأطفال والنساء بعشرات الآلاف أرواحهم وباتوا ضحايا قبل أضحاهم، واختفى عطر الحياة بعنف البارود. وفي غزة كل شيء يجوز من الموت والدمار، وقد سويت معالم جغرافيتها تماما مع شاطئ أذيبت به طقوس العيد منذ 7 أكتوبر، والحرب تدك كل ما يمكن أن يرسم العيد في مخيلة شعب أعزل. يأتي الأضحى وقد حوصر الغزيون من كل اتجاه بمعابر مغلقة، فلم يهنأوا بميعاد زيارة مكة. أنا كنت مكسور ظهري، طلعوني من تحت الردم، كنت تحت الركام، فطلعت ما حسف إشي بجسمي، مش عارفة أوصف لك. حتى وأنا بطول في الكعبة وأنا بلف حوالين الكعبة، الله الله أولادي في السماء حوالي الثلاث وأنا بدعين وما هم حوالي. كان العيد هنا لكنه عاد في صورة أمنية لا تنطقها الحناجر وإنما تبكيها القلوب. عل يوما آت يصير الخلاص من الحرب عيدا لمن ظل على قيد الأمل. Thank you.